السلام عليكم. بارتي 3 نمبر كومبلكس. حط الكيت في ودنك. نبدأ. argument d'un nombre complexe. عملت دو فيديو، عملت بارتي 1 بارتي 2 تلقاوها في الشين يوتيوب متاعي. واضح. بارتي 1 عملت concernant forme algébrique forme cartésienne d'un nombre complexe. البارتي 2 حكيت فيها على l'affixe الموديل l'ensemble de points. بارتي 3 l'argument d'un nombre complexe وعليه لا نكمل الفورم تريغونومتريك وعليه لا الفورم اكسبونونسيال. نبدأ به. بون dans un plan، هذه البلان نوار متاعي. dans un plan P complexe بالطبيعة rapporté à un repère autonomie direct OIV كما تراو معايا O. On note M d'affixe Z égale A plus IB كما وريتكم المرة اللي فاتت في l'affixe d'un vecteur M d'affixe Z A plus IB معناتها M دي coordonnées AB. معناتها ال M coordonnées متاعها AB. Bon, je vais placer le point M AB. supposons هذه A supposons هذه B. Bon, هذه le point M تاع. B. On appelle un argument de Z Z هذه B. On appelle un argument de Z noté arg de Z. هذه نقصد بها l'argument de Z le réel θ défini par θ congrue à U au M modulo de pi. واضح. باهي. ريتو لونجل θ هي هذا. يا بسم الله يا ربي. واو. هذه لونجل θ. ان شاء الله تفيقوا بها الشان متاعي. هذه لونجل θ. واضح باش نلونها بالاحمر. هذه هي θ اللي هي l'argument de Z. واضح. هذه θ بالاحمر هذه هي U O M. باهي. Voici quelques propriétés. Bon, Inch'Allah, P1, l'argument de moins Z congrue à pi plus l'argument de Z modulo de pi. L'argument de Z bar congrue à moins l'argument de Z modulo de pi. P2, P3 important, P3, l'argument de alpha Z avec alpha 1 réel. Hey, l'argument de Z si alpha positif modulo de pi. كان لاحظتوا حطيت ستريكتومون وحتى هنا باش نحط ستريكتومون و بي بلس ارجيمون دو زد موديلو دو بي سي الفا ستريكتومون نيجاتيف. كيف ردوا بالكم الصفر ما عندوش ارجيمون، زيرو ما عندوش ارجيمون. واضح. باهي. بون. وين وصلنا؟ l'argument de Z fois Z prime P4 l'argument de Z fois Z prime par définition congrue à l'argument de Z plus l'argument de Z prime modulo de pi. B. L'argument de Z sur Z prime
congrue à l'argument de z moins l'argument de z' modulo de pi. P6 est un entier naturel. L'argument de z puissance n هذوما تحفظوه معناتها congrue à n fois l'argument de z modulo de pi. القواعد هذوما يلزم تريفزوهم مليح. تو باش نوريكم استيس، تبعوني. كيف ما تراو معايا voici un repère orthonormé direct au bon 1 2 1 2 moins 1 moins 2 moins 1 moins 2 bon لا علينا يا سيدي باش نوريكم astuce أخرى معناتها pour déterminer l'argument d'un nombre complexe. باهي القاعدة شنو تقول؟ هي القاعدة m z m égale a plus ib. L'argument de zm l'argument de zm كيف ما وريتكم بكري في القاعدة هي u و m. modulo de pi. يا سيدي باش ناخذ n زد m égale à 3. 3 c'est un réel strictement positif. هاي 3 يا جماعة تو زد m égale 3 معناتها الكوردوني دو m 3 0 معناتها الام باش تحط هوني. باهي الارجيمون دو ام دو زد ام هي u و m. هو اليو شو u و m هي زي 0 معناتها دونك كونغري زيرو موديلو دو بي. فهمتوني ولا؟ أستيس طيارة هذه بالنسبة للفهمني. كيف تبدا الام ريال ستريكتومون بوزيتيف تي حتى اثنين يا سيدي. هاي الام لهنا u او ام هو الفيكتور ماي بار ديفينيسيون لارجيمون دو زد ام u او ام لارجيمون دو زد ا نمبورت اي حاجة ديما هاك u او ا بالطبيعة كونغريا u او ا موديلو دو بي. فما ناس مرضى كان ننسى موديلو دو بي يوعى عبارة انسبكتور في اليوتيوب. يا خويا انا بلاقي اعمل لي ديزلايك النوع ذاك ويخرج من الشان. موديلو دو بي يلوجلك على غلطة ولا اتعب كيفي انا خويا ونور التلامذة وعمل لهم فيديوهات. عامل لهم فيديوهات وتعب كيف يعاون التلامذة. عاون فما ناس زوا ولا ما تنجمش تقرا يتويت ان شاء الله يكون ميساج وصل. باهي بون والله هذي باش نفتح فيها قوس. فما دي كالكان يا ولادي يبدا يركز معك يعسلك تنساش اي حاجه. يا ودي راهو يوتيوب راهي تلامذة نفسر لها بالفلاقي باش تفهم. خل تفهم الكونتيني خل تفهم الدرس. معليش نعقدو فيه ريداكسيون بعد هاني نكتب هاني معناتها فما عباد ساعات تنطقك. باهي سامحوني بالله. باهي نحكي على أساتذة لهنا. فما أساتذة محلاهم يشكروا ويجوني ويطلبوني بالتليفون ويرحم والديك وكذا. فما أستاذ تلقاه سيرتوك الكبار في العمر هذوك مرضى ولا ندرى اللطف يبغضك بالرسمي حزت ما ينجمش يعمل كيف كي ويلا وجهك على غلاط على سيرتوك اللي يقروا. الله يهدي وكهو نقول يا ولاد نشجع بعضنا نكونوا يد واحدة نوصلوا المعلومة للتلامذة. بون بار ديفينيسيون لارجيمون دي زد ا هي يو او ا افيك اي هو هذا هوك
فيكتور يونيتير هذا U. باهي هانك خديت زد أ مثال إيكال تروا، معناتها الكوردوني متاعها تروا زيرو خاطر البارتي إيماجينير مفماش. U او ام هيك اللونج U او ام اللي هي بار ديفينيسيون لارجيومون زد ام كونغري زيرو. من هوني جيت نعطيكم القاعدة هذه، معناتها كي تبدا هاني تو القاعدة دي زد appartient R étoile plus si seulement si l'argument de Z congrue à 0 modulo de pi. نفس الريزونمون إذا كان Z appartient R étoile moins هذه Z موان تروا، هذه Z M موان تروا. باهي معناتها الآن باش تجيني لهنا. باهي l'argument de ZM par définition هي U او M. هو ال U هما opposé الفيكتور هذوما كولينيير و زي معناتها U او M هي P. دونك تولي U او M كونغري P موديلو دو P. نعاود إذا كان خديت زد ريال ستريكتومون نيجاتيف هيك زد ام إيكال موان تروا، واحنا نعرفو انو كي يبدا نمبر كومبلكس هكا مثل دافيكس ا بلس اي بي الكوردوني متاعو ا بي تو هي موان تروا، معناتها البارتي ايماجينير وين البارتي ايماجينير زيرو والابسيس البارتي ايماجينير زيرو معناتها لوردوني زيرو والابسيس موان تروا لخاطر الريال هو موان تروا. واضح؟ زد ام ايكال موان تروا معناتها ام دي كوردوني موان تروا زيرو. ونعرف بار ديفينيسيون لارجيمون دو زد ام هي يو او ام دونك كونغري بي معناتها كي يبدا زد ريال ستريكتومون نيجاتيف هاي لارجيمون تاعو يو او ام كونغري ا بي موديلو دو بي. اون جينيرال زد كي تبدا ريال معناتها يا بوزيتيف يا نيجاتيف تولي لارجيمون دو زد كونغري ا زيرو موديلو بي مش دو بي لهنا موديلو دو بي لخاطر ريال. علاش حطيت موديلو بي؟ خاطر مرة بي مرة دو بي لونغل فهمت عبارة زيرو بلس كا بي هذي افيك كا ان اونتي ريلاتيف. اما هنا عبارة زيرو بلس دو كا بي معناتها تدور وترجع للزيرو عبارة فاكسينيه خاطر يلزم يبقى ريال بوزيتيف فهمتوني يلزم لونغل تبقى زيرو. اما لهنا زاد ريال مرة موجب مرة سالب معناتها مرة بي مرة دو بي مرة بي مرة زيرو مرة بي مرة زيرو زيرو معناتها كات بي سيس بي فهمتوني ولا؟ ردوا بالكم ابارتيان ار توال بليس معناتها زيرو موديلو دو بي ريال ستريكتومون نيجاتيف كونغري بي موديلو دو بي ريال كهو كونغري زيرو كونغري l'argument de z congrue à 0 modulo pi. Positif strictement congrue à 0 modulo 2 pi. Z réel strictement négatif, l'argument de z congrue à pi modulo 2 pi. Z réel KO, l'argument de z congrue à 0 modulo pi qui est de imaginaire. Z imaginaire I fois R. Imaginaire pur. 3i 5i, l'argument de z هنردو بالكم كونغري بي سور دو موديلو بي. نفس الريزونمون كي ناخذ ركزوا معايا هنا كي ناخذ زد ام ايكال موان دو زي زد ام ايكال موان دو زي معناتها الكوردوني متاع الام زيرو موان دو العكس خاطر الريال ما فماش دونك لابسي زيرو والأردني هي البارتي ايماجينير موان دو معناتها الام لهنا بار ديفينيسيون لارجيمون دو زد ام هو يو او ام هاي لونغل موان بي سور دو. واضح؟ كان قلت انا دو اي كان قلت دو اي الان بيجي لهنا تولي بي سور دو معناتها كي تبدا ايماجينير مرة بي سور دو ومرة موان بي سور دو. واضح؟ نعاود نحاوصل لكم كان ريال ستريكتومون بوزيتيف لارجيمون زيرو موديلو دو بي كان ريال ستريكتومون عزاد نحكي زاد ابارتيان ار ولا موان لارجيمون بتاعو راهو بي موديلو دو بي. واضح؟ خاطر احنا باش انت ما تضيعش الوقت ها لحظة
كي بيجيك في الاكزرسيس هكا ديريكت زد يقال موان ريال ستريكتومون نيجاتيف لارجيمون دو زد كونغري بي موديلو دو بي، ما تبقاش كان فيه زد يقال دو زي ايماجينير والبارتي ايماجينير بوزيتيف لارجيمون دو زد كونغري بي سور دو موديلو دو بي. فهمتوني ولا؟ زد يقال موان اي ايماجينير والبارتي ايماجينير نيجاتيف، دونك لارجيمون دو زد كونغري موان بي سور دو موديلو دو بي. واضح؟ باهي. Comment déterminer l'argument d'un nombre complexe؟ مثال أنا باش نعطيك زد إيجال racine de 3 plus i. أول حاجة نخرج الموديل دو زد. أول حاجة الموديل دو زد لنا واللي هو الموديل دو racine de 3 plus i. Par définition racine de 3 au carré معناتها البارتي ريال au carré بارتي ريال au carré plus البارتي ايماجينير اللاصق في الاي هنا هو 1 plus 1 au carré. Racine de 3 au carré 3 plus 1 4 racine de 4 égale à 2. باهي. On prend on prend comme argument de z نسميه θ. L'argument de z congrue à θ modulo de pi. باهي. Par définition كيفاش نخرج الارجيمون لهنا؟ أول حاجة تخرج الموديل وتقول on prend l'argument de z congrue à θ modulo de pi. باهي. cos θ هو البارتي ريال اللي هي راسين دو 3 ديفيزي بار الموديل دو زد قاعدة اللي هي راسين دو 3 سور 2. سينوس تيتا قواعد راهم ديما هاك بور ديتيرميني لارجيمون ويجيك ا بلس اي بي. كي يجيك هاكا نعطيتك لي زاستيس كيفاش تخرجهم ديريكت. ريال ستريكتومون نيجاتيف ديريكت كونغري بي مود دو بي، ريال بوزيتيف كونغري زيرو موديلو دو بي، ايماجينير والبارتي ايماجينير بوزيتيف لارجيمون تاعو كونغري بي سور 2، ايماجينير والبارتي ايماجينير نيجاتيف لارجيمون تاعو كونغري موان بي سور 2 موديلو دو بي. كي يجيني الفورم هذه ا بلس اي بي البارتي ايماجينير ماهيش صفر والبارتي ريال ماهيش صفر، نخدم هاكا نخرج الموديل اون برون ارجيمون دو زد كونغري تيتا موديلو دو بي. كوس تيتا هو البارتي ريال على الموديل راسين 3 سور 2. سينيس تيتا هو البارتي ايماجينير. البارتي ايماجينير شنو اللاصق في الاي؟ ماناكوش الاي اللاصق في الاي هو بلس 1، دونك 1 سور موديل دو زد اللي هو 1 دومي. هاشكون الا يلزمك السالك التريغونومتريك تكونوا حافظين هذيك معناتها تيتا كونغري. شكون الكوسينيس نتاعها راسين دو 3 سور 2 والسينيس نتاعها 1 دومي بي سور 6 معناتها تيتا كونغري ا بي سور 6 modulo de pi. Ainsi l'argument de z congrue à pi sur 6 modulo de pi. باهي واضح. هذا exemple comment on a déterminé l'argument d'un nombre complexe. تخرج الموديل تقول on prend l'argument de z congrue θ cos θ égale racine de البارتي ريال على الموديل والسينيس البارتي ايماجينير على الموديل. هكا تلقى لونجل متاعك اللي الكوسينيس متاعها راسين 3 سور 2 والسينيس متاعها 1 دومي هي تيتا. باهي نتعداو للفورم تريغونومتريك. فورم تريغونومتريك كيما تراو معايا
soit Z égale A plus B, AB appartient à R. Bon, on appelle forme trigonométrique de Z. On appelle forme trigonométrique. L'écriture trigonométrique de Z هي l'écriture Z égale R. هو ال R تنقلكم شني fois entre parenthèses cos θ plus I sinus θ قاعدة. هاي يا سيدي شنيا هي ال R ال R هو أكل موديل دو Z اللي هو racine de A au carré plus B au carré البارتي ريال au carré plus البارتي imaginaire au carré. ها شنيا هي تيتا؟ تيتا هي الارجيمون. اني وريتكم بكري كيفاش نخرجوه كونغري على الارجيمون دو زد موديلو دو بي. واضح؟ معناتها الزد الفورم تريغونومتريك هي نعوض الار هي راسين دو ا او كاري بلس بي او كاري فوا بون. كومون ديترميني كوس تيتا؟ كوس تيتا ديجا بكري قلنا هو ا بارتي ريال sur le module de Z plus I sinus θ. sinus θ هو البارتي imaginaire sur le module de Z. واضح؟ باهي باش نكتبها بالأحمر. بكري خدمت بيها بكري. ريتو كوس θ اللي هو الارجيمون دو Z بون كوس θ هو الريال دو Z اللي هو A. هو الريال دو Z اللي هو ال A sur le module de Z. و sinus θ هو l'imaginaire de Z اللي هو ال B sur le module de Z اللي هو racine de A au carré plus B au carré. بون واضح؟ نجم هذا نعوضو بموديل دو Z باش تولي هكا أوضح. كلها بلس إي فوا بي sur موديل دو Z. باهي معناتها باش تخرج الفورم تريغونومتريك أول حاجة تخرج الموديل وتخرج الارجيمون اللي هي تيتا اللي انت تخرج الكوس نتاعها والسينيس نتاعها بالطريقة هذه. A sur الموديل B sur الموديل. voici un exemple. bon نحب نخرج je vais déterminer la forme trigonométrique متاع هذا de z égale 1 plus a racine de 3. أول حاجة نخرج الموديل. Le module de Z, c'est le module de 1 plus I racine de 3 égale 1 au carré plus partie imaginaire au carré اللي هي égale racine de 4 اللي هو égale 2. ب كيف on prend θ كما عملنا كيفه on prend θ θ bon, on prend l'argument de Z هكا أزين on prend l'argument de Z congrue à θ modulo de pi. On prend l'argument de Z congrue à θ modulo de pi. B. Par définition, cos θ égale partie réelle اللي هي 1 على الموديل اللي هو 2 et sinus θ partie imaginaire اللي هي racine de 3 sur le module. دونك تيتا كونغري شنو الكوسينوس نتاعها ان ديمي والسينوس نتاعها راسين 3 سير 2 هي بي سير 3 معروفة ياسر موديلو دو بي. واضح؟ دونك نطبق القاعدة نتاع بكري. دونك زد إيجال هاي الفورم تريغونومتريك ما قلنا الموديل دو زد فوا أ sur le module de Z. Bon, désolé نكتب لكم هكا كيف هذه ال R اللي هي الموديل دو Z.
هي par définition R fois cos theta plus I sinus theta. نعوض تو ال R اللي هو 2 fois cos theta fois cos pi sur 3 plus I sinus pi sur 3. وهكا خرجت الفورم تريغونومتريك. فهمتوني ولا؟ أول حاجة تخرج الموديل. On prend l'argument de z congrue θ modulo de pi. Cos θ هو الريال على الموديل. سينوس θ هو الإيماجينير على الموديل. شنو الكوسينوس تاعها ان ديمي سينوس تاعها راسين 3 سور 2 هي بي سور 3. نرجع z إيكال ار اللي هو 2 فوا كوس θ فوا كوس بي سور 3 بلس اي سينوس θ اي سينوس بي سور 3. وهكا وريتكم كيفاش تخرجوا الفورم تريغونومتريك. واضح؟ باهي البارتي متاع اليوم تخص جماعة الباك. الفورم اكسبوننسيال جماعة تروازيام كملتوا درسكم. جماعة تروازيام كملتوا درسكم. كان تحبوا تفهموا الفورم اكسبوننسيال لكم حرية الاختيار. كيف ما تراو معايا فورم كارتيزيان والجبريك شفناها في اول فيديو. فورم تريغونومتريك اللي شفناه اليوم وباش نوريكم الفورم اكسبونسيال. بون كيبدا عندي زد ايكال ا بلس اي بي. هذه الفورم الجبريك ا بلس اي بي والا ليكريتير كارتيزيان. بون الفورم تريغونومتريك زد ايكال ار فوا كوس تيتا بلس اي سينيس تيتا. الفورم كارتيزيان z إيكال R. وريتو هذا كوس تيتا بلس إي سينيس تيتا هذايا جينا سميناه إكسبوننسيال إي تيتا. R فوا إكسبوننسيال إي تيتا. هذه هي الفورم إكسبوننسيال R فوا إكسبوننسيال إي تيتا. بالطبيعة إكسبوننسيال إي تيتا أول ملاحظة هي كوس تيتا بلس إي سينيس تيتا. واضح؟ اكسبونسيال اي تيتا هي كوس تيتا بلس اي سينيس تيتا. باهي لي كريتير اكسبونسيال دان نومبر كومبلكس زد. لي كريتير اكسبونسيال دان نومبر كومبلكس زد هاوك هذا اللي هو ا بلس اي بي. لي كريتير كومبلكس نتاعو هي ار فوا اكسبونسيال اي تيتا. هاك ار فوا اكسبونسيال اي تيتا هذه هي لي كريتير كومبلكس افيك ار strictement positif. exemple شوفوا معي الاكزامبل باش يخرج في الاكران. باهي بون كي يقول لي متر سو فورم اكسبونسيال زد بي. مثال يقول لي يجيني كستيون هكا مكتبتهوش متر سو فورم اكسبوننسيال. باهي كيف فورم تريغونومتريك؟ اول حاجه نخرج الموديل. بون موديل دو زد بي اللي هي الموديل دو ان بلس سامحوني اللي هي الموديل دو ان بلس اي racine de partie réelle au carré plus partie imaginaire au carré. الريال هو 1 والإيماجينير اللاصق في الإي هو 1 هوك إيكال راسين دو 1 أو كاري. راسين دو 1 و 1 أو كاري هادي 1 أو كاري راسين دو 2. باهي اون برون تيتا كنفس الحكاية ولا سوا تيتا كونغري لارغيومون دو زد موديلو دو بي. كيف في الفورم تريغونومتريك بالضبط. بون كوس تيتا 1 sur racine de 2 اللي هي جو في ملتيبليي بار راسين دو 2 الفوق واللوت دو بريفيرونس ديما الدينوميناتور نتاعها سون راديكال معناتها تولي راسين دو 2 sur 2 ضربت في جذر 2 الفوق واللوت. سينيس تيتا نفس الخدمة راسين دو 2 sur 2 اللي هي البارتي ريت الكوس هو البارتي ريال على الموديل اللي هو جذر 2
وكيف كيف هنا البارتي ايماجينير على جذر 2 نضرب الفوق واللوتا في جذر 2 تولي جذر 2 على 2 دونك تيتا شكون جذر 2 على 2 الكوسينوس نتاعها والسينوس نتاعها جذر 2 على 2 هي بي سور 4 تيتا كونغرية بي سور 4 موديلو دو بي. به طبق القاعدة زد ا égale r fois exponentielle i θ donc égale r fois exponentielle i θ égale r هي racine de 2 fois exponentielle i pi sur 4 واضح؟ به كيعطيني زد سي تو مثال زد سي égale moins 5 ركزوا معايا به نجم نكتبها 5 fois moins 1 به le moins 1 هو exponentielle i pi donc directement 5 exponentielle i pi واضح؟ ديجا ذي فسرت لكم بكري قلنا يبدا ريال ستريكتومون نيجاتيف شوفوا البريون لهنا معناتها مادام ريال ستريكتومون نيجاتيف الارجيمون متاعها بي تذكروا كي يبدا ريال ستريكتومون نيجاتيف الارجيمون متاعو كونغريا بي موديلو دو بي ماي ار اكسبونسيال اي تيتا اي تيتا خرجناها بي باش تقعد الار هو الموديل دو زد سي اللي هو 5 هاي الار بدلتها ب5 واضح والا ديريكتومون تكتبها 5 فوا موان 1 وموان 1 هو اكسبونونسيال اي بي راه موان 1 هو اكسبونسيال اي بي واضح والان هو اكسبونسيال اي زي 0 به ركزوا معايا تو باش نعطيكم اكزامبل اخر نحبكم تتمكنوا من الحكاية كي تجيك ديريكت تي الا 6 نعطيك زاد موان 6 نحب نخرج الفورم اكسبونسيال نتاعها هي نيجاتيف ديريكت الارجيمون هو بي ما هي الفورم اكسبونسيال ار اكسبونسيال اي تيتا اي تيتا خرجناه نيجاتيف الارجيمون هي بي الار اللي هو الموديل دو زد الموديل دو موان 6 اللي هو 6 واضح باهي كتجيني دو زي تو دو زي ايماجينير بير هذه هيك ابارتيان اي ار راني وريتها في اول الفيديو ابارتيان اي ار لارجيمون بي سور 2 على خاطر البارتي ايماجينير بوزيتيف ولهنا الموديل دو زد هذه زد هنا الموديل دو زد اللي هو 2 واضح لا نعطيكش زد ايكال 3 زي ديريكت 3 اكسبونسيال اي بي سور 2 اما رد بالك كي تبدا نيجاتيف مثل نعطيك زد ايكال موان 5 اي البارتي ايماجينير نيجاتيف دونك لارجيمون تولي موان بي سور 2 دونك با اكسبونسيال اي تيتا ونعوض تيتا بموان بي سور 2 الموان هذي تاع تيتا ماي ايماجينير بير والبارتي ايماجينير سالبة دونك لارجيمون موان بي سور 2 راني وريتها بكري و فوا الموديل دو زد فوا ار الموديل دو موان 5 اي هو 5 وهكا خرجت الفورم اكسبونسيال وتقمرها ديريكت يبدا ريال ستريكتومون نيجاتيف 6 اكسبونسيال اي بي ريال ستريكتومون بوزيتيف ديجا 5 مثل هي 5 اكسبونسيال اي 0 ماي 5 اكسبونسيال اي 0 لخاطر اكسبونسيال اي 0 هو 1 ويبدا ريال ستريكتومون بوزيتيف الارجيمون متاعو 0 ولهنا الموديل هو 5 طبقت القاعدة ذي ايماجينير ونيجاتيف بير ديريكت 5 والموان اي نعوضها باكسبونسيال موان اي بي سور 2 بون الموان اي هي ديريكت متلمش هي اكسبونسيال موان اي بي سور 2 واضح ان شاء الله تكون فهمتوا الى اللقاء في حصة قادمة الخدمة دي كل وريتها لكم بكري كزاد بوزيتيف لارجيمون 0 نيجاتيف بي اتسيتيرا تنساوش سبسكرايب بارتاج الفيديو